السلام عليكم اخوان، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، الف مرحبا. بغيت نقدم واحد الرسالة اخوان. انا كندير live اخوان، كيدخل عندك جوج الناس هذاك كاين بنادم ما كيحملونيش، ما عرفتش علاش ما كيحملونيش. كندير live ما كيحملونيش، ما يدير لي والو، ما كيدير واحد الحاجة نقولها لكم، واحد ال message كنهضر معكم. انا ولد باب الله، هذوك اللي كنقول لكم راه vrai، هذوك اللي كنقول لكم قديم راه صح. انا ماشي شي حاجة نقول لكم الكذوب ولا شي حاجة، هذاك الشيء كنقول لكم واقع واقع واقع. هذا نقول الصراحة، يقولوا لكم هذا راه منافق، هذا راه كذاب، هذا الشيء كنقول انا راه الصراحة راح باغي يخاطب الواقع. كنقول ولد باب الله عنده ما عندش، ولد باب الله هذاك اللي كنقصد كان 400 باش ناخذ بنادم علاش ينوض كيكذب على واحد، على هذا ولا في الاخر كتقولو تكدر live كطلع شي واحد في المنصة كيبدا يعير مع عمرني خويا ما عيرت، مع عمرني خويا ما عيرت. انا اول حاجة الا كنشوف انسان ولا انسانه كيذبني في الاول، انا حقا نوض نرد عليه. انسان اللي كنت على الرجل، شوف اخويا راسي الى الرجل مرحبا بك، عطو عيني نقول نعاود هاني تكون انتيا حاقد عليا ولا انت حاقد عليا، والله العظيم تدخل عندي الريض ما نحقد عليكم ما والو. كتب السلام الله يحفظك، نقول لك وعليكم السلام يا صديقي، نقول لك وعليكم السلام يا صديقتي، مرحبا بكم. عادي هاد ال message كنوصلو هادوك الناس اللي ما كيحبونيش، الله يهديك. انايا ما كنحقد على حتى شي واحد، الله يسهل على كل واحد، الله يسهل على كل واحد اللي دار شي حاجة. حنايا ولد باب الله، حنا ولد باب الله كندير غير live، كنبقى نشوف ها عندك سلم عليه عادي ملكي زوين قصدي سليفه ربي معايا. هاد ال message كنوزعها الرسالة ديالي هي هادي، وتحية للجميع وتحية لكل واحد. مع السلامة.